مرحبا بكم عند قناة with بشرى channel 0508. اليوم بشرى تقاسم معكم واحد الوصفة او واحد الطبق رائع بسرعة البرق غادي ديروه. الا كان عندكم ضيف ولا بغيتو تخرجوا مثلا شي نزهه، غتشدوا المقله، غادي تسخنوها شويه، غديروا فيها زيت الزيتون، غتشدوا البصله غتقطعوها دواور تقريبا شي 3 البصلات ولا 4. انا كنموت على البصله انا واحد اختي. وغادي نشدوا الكفتة وغديروا فيها لقامه كلها، القزبر والمعدنوس والثوم وجميع التوابل ديالكم وزيت الزيتون بطبيعة الحال، وغتقرصوها وتحطوا فوق من هاد البصله هادي. ها نتوما راه غتجي بحال مشوية، غتجي بحال مشوية. هادي غادي نديرها وغادي نغطيها بواحد الغطاء وغنقص عليها مزيان وغنخليها طيب على ديك البصله. راه البصله اللي غطيبها، الماء ديال البصله اللي غادي يطيبها، راه غادي تجي رائعة، كونوا متاكدين. هادي راه ديما كنديرها.